أهلا بيكم في نودي وأسماء، وأنا أسماء. معانا فطاير مميزة جدا، طريقتها سهلة وبسيطة وتغيير من وجبات العشاء المعتادة، وممكن نعملها في الفطار في الأجازات ونستمتع بيها مع كوباية الشاي. بتبقى خفيفة وزي الإسفنج ومش بيتشبع منها، وبنحفظها في التلاجة أو الفريزر ونسخنها وقت الحاجة. بتبقى رائعة ونحشيها أي حشوات إحنا عايزينها. مش هنحتار في مقاديرها وإزاي نعيرها، واللي حابب المعيار بالظبط هكتب في الوصف المعيار اللي استخدمته بالظبط. كوباية من المية وزيها من اللبن، وهنستخدم أي كوباية عندنا. معلقة كبيرة من السكر وباكت من الخميرة. هنضيف الدقيق شوية شوية على حسب كمية السوائل اللي معانا، ونوصل للقوام اللي احنا عايزينه في العجينة. وهنضيف عليه معلقة كبيرة من الملح. احنا هنا عايزين العجينة تبقى طرية قوي، هتشوفوا قوامها معانا. شايفين قوامها طري وانسياب ازاي؟ نضيف رشة من الدقيق ونكمل عجنها، وهكذا لحد ما نوصل للقوام الأخير، إن العجينة تلم معانا بس تفضل طرية. هندهن البولة بالزيت وندهن العجينة بالزيت ونغطيها ونسيبها تخمر كويس من ساعة لساعة ونص على حسب ما حجمها يتضاعف. في الوقت ده هنجهز الحشو. معانا حبايتين وسط من البطاطس مسلوقين، ونصفيهم من المية وننشفهم كويس. النوع ده من الفطاير مش بياخد حشوة كتير. هنتبل البطاطس نص معلقة صغيرة بابريكا وكمون وكزبرة ناشفة وفلفل اسود، ونظبط الملح. نضيفهم على البطاطس ونهرسها بالشوكة أو بالهراسة. وبالنسبة للتوابل، لو حابين نزود كميتها أو ننقصها على حسب ذوقنا في الأكل. كده مهروس البطاطس بقى جاهز. هديله رشة من البابريكا، بحب أزودها شوية عشان يدينا لون حلو. بعد ما اختمرت هنقسمها ونكورها للأحجام اللي عايزينها. عايزين نكبرها أو نصغرها. أنا هقسمهم على 120 جرام. بعدها بنغطيهم ونسيبهم يريحوا من تلت لنص ساعة على حسب حرارة المكان، لأن الجو في الشتاء بيفرق عن الصيف. رشة خفيفة من الدقيق، ودايما نبتدي بأول كورة كورناها. نحاول نفتح قلب العجينة وبنستخدم شوكة علشان تساعدنا، وفي نفس الوقت نفضل محافظين على خمور العجينة. نضيف البطاطس حوالي معلقة كبيرة ونوزعها كويس. بعدها بنقفل العجينة. بعد ما حشيناهم هنغطيهم ونسيبهم برضو من تلت لنص ساعة يريحوا. جينا بقى لمرحلة الفرد. رشة خفيفة من الدقيق ونفردهم براحة ايدينا أو بالمردنة اللي يريحنا في الفرد. وكمان بعد الفرد بنسيبها تريح يدوب ربع ساعة، وبعدها بنسويهم وبنبتدي بأول واحدة فردناها، وهكذا. هنسويهم على الصاج وعلى نار عالية. معانا زبدة سايحة و3 معالق كبار من الكزبرة الخضراء قطعناهم ناعم. نضيفهم على بعض وهندهن بيهم الفطاير هي وسخن، علشان بعد ما تهدى هنلاقيها اتشربت كل الزبدة وهتبقى معانا زي الاسفنج. وبتبقى غرقانة بالحشو. ممكن نحشيها جبنة أو أي نوع جبنة إحنا عايزينه، بس أنا متحيزة للبطاطس، بحبها بالبطاطس أكتر. بتتاكل لوحدها ماشي، مع كوباية الشاي ماشي، مع شوية مخلل أو مع شرائح الطماطم. بتبقى وجبة عشاء متكاملة وتغيير بجد رهيبة. كالعادة وصفتنا خلصت، بس وصفاتنا اللي جاية إن شاء الله مش هتخلص. لو أول مرة تشوفونا فعلوا الجرس
عشان يوصلكوا كل جديد. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك، واستنونا في وصفة جديدة مع نود US. بالهنا.